شو صار؟ ارجع مرة ثانية لو سمحت. المفروض يرجع. ايوه رجع. هذا الدكتور ابن وليد، الله يعطيك العافية على 2000 دولار. انا اتوقع انك انت تبرعت من زمان بس هو معلق. شكرا لك، شكرا لك، الله يعطيك الف عافية، الله يعطيك الف عافية الدكتور، جزاك الله الف خير. انا اسف.